اتذكر في احد المرات ما مضمون الحادثه انه احد اعمام السيد احمد سلام الله عليه اجى للسيد قال له عمي هاي الناس كلها ما تقبل بهذا الحق اللي انت فيه به او بهذا الامر اللي انت فيه وانا اطلب من عندك كذا ممكن تتخلى عنه نفس الحادثه طبعا تذكرت انا هاي القصه هسه واحد يريد يقول كذا هاي الحادثة حصلت بالمشاهدة معي يعني يريد ينكر يريد ما المهم على كل حقيقة نور ف فممكن ان انت تتراجع او بهذا المعنى يعني فينقل السيد سلام الله عليه هذا الموقف يقول قلت له عمي انت شنو تعرفني شنو عندك انا ثقه مو ثقه فقال لا ابويا انت اعلى من الثقه وانت اعلى من كل شيء هاي الامور يعني مال ثقه صادق انت اعلى من هذا الامر قلت له انت كون بدالي شوف انسان هو بسيط لكن عامله بهذه المعامله وهو نفس الموقف طبعا مع الفارق قلت له بانه انت صير مكاني احسب نفسك انت مكاني اجاك الامام المهدي سلام الله عليه والتقى بك وقال لك انت ابني ها وانت وصي وانا اريد اظهر واريدك تجمع لي انصاري واعلم بان الناس راح تكذبك لكنه ابويا انا براك واعلم باني ناصرك ومؤيدك شو تقول عمي قال له كل الدنيا تعارض وتعادل ما قال ابوي هي نفس السالفه ها هي السالفه نفسها هذا الموقف نفسه اللهم صل على محمد وعلى محمد, محمد. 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 الأئمة والمهدي وسلم تسليما